بروسيا دورتموند فرض نفسه على الساحة الرياضية الألمانية منذ أواسط التسعينات، ممكن حتى منذ أول التسعينات. النادي هذايا depuis الفترة هذيك ولا pratiquement معناها l'ennemi نتاع البايرن كرويا، الفريق الوحيد اللي قادر à un moment donné يفك titre للبايرن. البوروسيا دورتموند نادي تأسس سنة 1909، donc بوروسيا هي Ballspiel-Verein بوروسيا، هيك علاش BVB، BVB كما يقولوا بالالمان. donc بوروسيا هي الاسم اللاتيني لمنطقة البروس، المنطقة التاريخية في ألمانيا. النادي هذا أسسوه معناها مجموعة من العمال. بعد تأسيسه ما عرفش نجاحات كبيرة تذكر، خاصة في الفترة النازية، انه من النوادي اللي ما كانش favorisé وقت المانيا النازية، كيف كيما مثال بايرن ميونشن، عكس par exemple جارو وغريمو شالك 04 اللي تحصل على اغلب بطولاته. شالك عندها سبعة القاب، ستة هزتهم وقت هتلر، خاطر نعرفوا ادولف هتلر كان مغروم بشالك، équipe، son club de cœur c'était شالك. la consécration جات عام 97 وقت اللي BVB تمكنوا مع اوتمار هيتسفيلد بالطبيعة من الفوز على اليوفي. اليوفي وقتها حامل اللقب واقوى فريق في العالم، في النهائي الشهير اللي تلعب في اولمبيا ستاديوم نتاع ميونشن، 3-1. 2005 نلقاوه النادي au bord de la faillite. 2005 كان مهدد بالافلاس، وكان مهدد حتى باش ال licence نتاعو يقع سحبها ويهبط حتى رابطة الهواة، لولا تدخل معناها عدة شركات كبيرة في ألمانيا وبنوك حتى عالمية اللي مكنته باش يقف على ساقيه. هناك من يقول أنه بايرن. حتى البايرن، exactement، هيك باش نقول لك، حتى البايرن عاونتهم برشا financièrement، donc باش النادي يقعد في الصنف، في ال division الاولى. تم التعاقد من بعد مع المدرب توماس دول اللي بدا يعمل هكا une ossature جديدة نتاع l'équipe، حتى لين جاء يورجن كلوب 2009 ومع une nouvelle génération كيما اللي سميتهم انت، donc ماركو رويس، ليفاندوفسكي، ماتس هوملز اللي هو ولد البايرن، كروس كرويتس، ياكوب بلازيكوفسكي البولوني، شينجي كاغاوا. donc تمكن من الحصول على بطولة 2011 ورافقوا أول doublé في تاريخ دورتموند 2012، فازوا بالبطولة واكتسحوا البايرن في ال finale Pokal 5-2، ماتش تاريخي. العام اللي من بعد خاض النهائي نتاع رابطة أبطال أوروبا 2013، نذكروا المباراة الشهيرة اللي أقصى فيها ريال مدريد في نصف النهائي بعد ما فاز عليه 4-1 في دورتموند. malheureusement دورتموند في ال finale ما كملتش معناها الحلم نتاعهم كيف ما نقولوها، وانهزموا ضد البايرن في ويمبلي 2-1. depuis دورتموند ما تحصلتش على القاب تذكر à part كاس المانيا 2017، لكن تمكنت باش تركز بلاصتها كما نقولوها في ال top 3 ولا ال top 4 نتاع المانيا مع لوسيان فابر. Équipe ممتازه، équipe ما حالفهاش الحظ في ال Champions League، خرجت من ال huitième de finale contre توتنهام، لكن كي نشوفوا نوعية اللاعبين الموجودين، كي نشوفوا حتى les recrutements اللي صاروا واللي حكينا عليهم حتى البارح، على راسهم شولتز l'arrière gauche نتاع اوفنهايم، يوليان برانت، تورغان ازار، ممكن الفريق هذايا عام الجاي تكون عنده كلمة اخرى في البطوله، نظرا انه البايرن fin de cycle، معناها كي تشوف اللاعبين اللي خرجوا، روبن، ريبيري، نيكو كوفاتش مازال ما نعرفوش باش يقعد على راس الفريق ولا. donc بوروسيا دورتموند الموسم المقبل تنجم تكون عنده كلمة اخرى، ينجم مع la stabilité اللي موجودة و le renforcement تاع l'équipe ينجم يكون بطل المانيا في الموسم القادم. بوروسيا دورتموند il n'a pas le poids financier باش يصارع البايرن. البايرن اللي capable باش تحط في joueur في arrière gauche كيما لوكاس هرنانديز 80 millions d'euros. البايرن تنجم تشري، البايرن السنة ال budget اللي يحكيو عليه للميركاتو بين 200 و 250 مليون اورو، نظرا انه البايرن السنين الاخرى il s'est pas permis معناها des folies في ال marché des transferts. زيد كيف ما قلت لك، اهم حاجة انه fin de cycle، برشا ملاعبيه خارجين، donc البايرن باش يجيب برشا فلوس. بروسيا دورتموند il n'a pas le poids باش يدخل في الجو هذايا، donc شي يعمل؟ يستثمر في جوارات صغار. يستثمر في جوارات بعد ساعات الا مطيشين carrément من النوادي نتاعهم كيما باكو الكاسير، يستثمر في جوارات الا يعملوا معاه ال comeback نتاعهم sur la scène européenne كيما اكسل فيتسل. à un moment donné كي مشى من زينيت للشين نسيناه اللاعب، قلنا ça y est، معناها مشى غادي. عمل عام ممتاز. voilà، احنا اشرف حكيمي كيف كيف. اشرف حكيمي، كل عام جابوا بارترا نتاع البرسا. donc هذوما هما avec les moyens du bord اللي عنده يحاول يكون une ossature نتاع ملاعبيه اللي يكونوا complémentaires مع مدرب محنك وممتاز و qui a fait ses preuves، que ce soit في نيس، que ce soit في منشن جلادباخ قبل، لوسيان فافر. الفريق هذا قادر باش ينافس بجدية على الاقل على البطولة الالمانية معناها. واضح هذه. Juste entre parenthèses، بوروسيا دورتموند l'équipementier نتاعو بوما تعطيه 6.2 millions d'euros في العام.